قل لي فرحت توا مدام سلطانة؟ هاك وليت تعرف كل شيء. خسارتك يا بنت خالتي ولا خسارتك. كلثوم. نضال اسكت علي. تعرف شو باش نعمل انا توا؟ باش نمشي نلم دبشي ونهز دنيا معايا ونخلي لك الدار واسعة وعريضة. شنو معناها باش تخلي لي الدار؟ معناها باش نهج وزينب بنتك تولي هي مرت الدار الجديدة عادة. كلثوم كان توصل تمس شعره واحدة من سوار ما خليكش تخرج من الدار على ساقيك. نجم نقتلك هوني تو ونرتاح منك. هما ينجموا يصدموا علينا ويضربوني بكرتوشة. عمري ما تخيلت اللي مقابلتنا باش تكون كما هكا. عدنان اخف لا تير عليك. نقتلك ونرتع الدنيا من شرف عالي. ادم يزي سيف. مش نقتلك غير. ايه تكلم فيه. سيبوني سيبوني. ايه تكلم فيه. نقتلوا هالكلب الواطي. ادم اركع يزي. سيبوني. ادم رد بالك لا تنسى اللي قلتهولك قبيلة الكل. باش تقتل سيب ادم ناحيتك.